وحده لا شريك له ولا شريك له ولا وزير له ولا مثيل له ولا مثل له ولا كفل له ولا وزر له ولا عذر له ولا شذر له ولا نوم له ولا فوت له ولا موت له وحده بتكبر وتنور وتصور وتفضل وتشرف وتحبب وتودد وتلطف بالكمال وحده بتكبير وتنوير وتصوير وتطهير وتجميل وتفريد وتكريم وتوحيد ذو الجلال وحده بتكبيرة وتنويرة وتصويرة وتجربة وتصويرة وتنظيمة وتتلية وتكرمة بالجمال لا شريك له في قدرته العليا وبنصرته الكبرى وبأسرته اليسرى في الكائنات لا ولد بلد ولد له ولا مولود له وحده في ذاته وصفاته العليا حسنى جملا قبلا طوبى في الكائنات ثم نشهد أن سيدنا وسندنا حبيبنا وطبيبنا أحبنا وأنورنا أكرمنا أطهرنا أشرفنا أعلمنا أنورنا أفضلنا أرفعنا أذكانا أصفانا أجلانا آلانا أولانا ومولانا محمد اللهم صل على اسم محمد وجسم محمد ونظم عظم بزم جزم سنت رسم محمد عدل وصل اصل بدل جزل نسل محمد حد يد خد جد محمد اللهم صل على خطبة محمد وركبة عروة أسوة قدوة أدوة محمد اللهم صل على صائم حب محمد عشق حب محمد عشق رزق صدق محمد عین طرف محمد لفظ حرف محمد شفاء مرض محمد اداء کرد محمد لفظ حرف محمد عروج صعود سجود قیام مقام نظام نظم علم حلم محمد اللهم صل على صبر حضر نور نظر بصر فکر فقر ظاہر بطن عشاء فجر ظہر عصر نظر محمد اللهم صل على عطف قطف وجه رسل لسان محمد اعلان عنوان معراج ملاج طبع شرح فرح محمد اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم سلم